السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعيني الغاليين، يا رب تكونوا بخير دايما حبايب قلبي. النهارده هنعمل برسيل الحلو القمر ده. برسيل حلو قوي قوي. كله مكونات جميلة جدا، يعني موجودة في كل بيت، مش هتكلفنا حتى لو هتشتريها. هتشتريها برضو بمبلغ بسيط قوي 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 قوي، وهيديكي نتيجة وكمية حلوة قوي، يديكي نتيجة حلوة تخلي غسيلك زي الفل بإذن الله. تعالوا الأول نسمي الله ونصلي على الرسول، ويلا نبدأ مع بعض اقول لكم عملته ازاي. الصابون البلدي اللي انا كنت عاملاه من حوالي اسبوع كده، انا خدت منه صابونتين. هو كان نشف وتصلب خالص، عشان معمول صح وبطريقة صح ومكوناته كويسة. خدت منه صابونتين كده بشرتهم، يعني حوالي كده 250 جرام من بشر الصابون. نزلته كده في بولة، نزلت عليه حوالي كده مج كبير من المية المغلية، ونفضل نقلب نقلب زي ما انتوا شايفين كده لحد لما يفك البشر خالص ويدينا نتيجة حلوة كده، يبقى عامل زي البشاميل كده، الرايق الناعم كده. طبعا انا هحتاج طبق كبير، فجبت الطبق ده وفضيته فيه. وطبعا لازم ارج كده بقى اللي لازق في علبة التلاجة كده عشان انزله. طبعا دي مية ساقعة. الاول دوبته في مج كبير من المية المغلية، بعد كده بعد ما الصابون باش هبتدي ازود من المية ساقعة، مية عادية من الحنفية. زي ما انتوا شايفين كده، كل ما بقلب بيديني لزوجة وبيديني نعومة، وبيبتدي كمان يتقل. هنبتدي بعد كده بقى بس ننعمه قوي. برضو قشر ورق الشجر اللي بيقع دوت في الصابون لما بحطه ينشف بره. انا زي ما قلت لكم عندي زرع كده، فبحطه جنبه الصابون ينشف في الهواء، فبيقع كده من الشجر ورق على الصابون اللي انا كنت بشيلها دي. كده ابتدى، بص، كل ما احط شويه ميه ساقعه الاقي الصابون ابتدى يتقل معايا ويعمل لزوجه وقوام حلو كده زي ما انتوا شايفينه. هنبتدي نحط ميه تاني زي ما انتوا شايفين، يبقى كده عديت كده الرتل ميه، يعني اكتر من رتل ميه. الميه المغليه بالميه الساقعه كده تطلع حوالي يعني رتل وكوبايه كده، ومج من الميه. زي ما انتوا شايفين هفضل اقلب اقلب كده، وهبتدي بقى ان انا احط الاضافات في علبه تاني لوحديها. ركنت الصابون كده بعد ما باش واديته حقه في التقليب. جبت العلبه، حطيت معلقتين من كربوناتو، معلقتين ملح ليمون، معلقتين فانيش، معلقتين زهره بيضه، زي ما انتوا شايفين كده على بعض في العلبة دي. دوت مج كبير كده من اللهم صل على النبي، من الدوني، عشان انا عايزة اعمله احط له دوني عشان يبقى ناعم على الغسيل، وبرضه يدي ريحة حلوة للبرسيل. زي ما انتوا شايفين كده، ما نزلتش الكوباية كلها، نزلت تقريبا كده ربعها. ابتدى يعمل فوران زي ما انتوا شايفين. اقعد اقلب اقلب، قلبي كويس، ادي كل حاجه حقها في التقليب كده لحد ما هندوب المكونات اللي انا حطيتها: ملح، الليمون، الكربوناتو، الزهره البيضاء، الفانيش. بعد كده نزلت كمان دول 5 معالق من المسحوق، اي مسحوق عندك اشتغلي بيه. حطيتهم كده، هبتدي اقلب برضو كده، هيبتدي يفور تاني، هيعمل تفاعل، يعمل فوران زي ما انتوا شايفين. طبعا انا عايزه اقول لكم ان البرسيل ده يبقى قوي جدا في النظافه. ليه؟ لان الصابونه المعمول بيها، الصابونه البلدي اصلا معموله من مكونات معموله من بطاس، ومعموله فيها فيها اللهم صل على النبي سكر، فيها فانيش، فيها زهره بيضه، فيها صابون برضو مواعين، صابون اللهم صل على النبي، صابون بودر مسحوق، يعني بودر. فيها مكونات كتير من اللي هي بتساعد على النظافة. زودنا على كده كمان، وانا بعمله حاطه برضو نفس المكونات دي تاني مع نفس الصابونة اللي بشرتها. نزلت دلوقتي، هاخد بقى الطبق عشان هبتدي احط بقية المكونات. حطيت كده اللهم صل على سيدنا محمد، حطيت دي يعني 3 4 معالق كده من الأكسجين. عارفين الأكسجين الجل؟ عشان برضو بيبقى قوي على النظافة، وهيبقى برسيل بالأكسجين حاجة فاخر من الآخر يا باشا. حاجة هتقوي النظافة جدا. أنا بغسل بيه، بحطه في الغسالة الأوتوماتيك، وأنا حاطة ملح ليمون برضو عشان يمنع الرغوة. يعني مش هيبقى مضر على الغسالة بإذن الله.
قلب قلب بقى، لازم كل ما نحط حاجة نقلبها كويس. انا ببتدي كده، حطيت كمان رتل مية، وهبتدي بقى ايه اركنه بعد ما دوبت كده المكونات. هبتدي ادوب معلقة ملح كبيرة مع كوباية المية دي، وهبتدي اقلب تاني. هنزل شوية شوية وهقلب في البرسيل. كل ما هنزل شوية من المية بملح هيديني سمك وهيديني تقل للبرسيل ده. بقى حبايب قلبي ايه ده؟ كده نص رتل من البرسيل جل اللي انا عاملاه قبل كده. بصوا قوامه لسه حلو ازاي، انا عاملاه حوالي كده بقاله 3 اسابيع، ما فصلش ولا حاجه. انا قلت اعمل قبل ما يخلص عشان اخد اخر حبه في الجيركن، ازود بيه البرسيل، احطه يعني مع الاضافات وانا بعمل البرسيل الجديد. فخدت كده طول طلعه نص رتل من البرسيل جل اللي انا عاملاه من قبل كده. برضو حلو، واللزوجه لسه فيه وما فصلش وزي الفل اهو، زي ما انتوا شايفين كده. جميل جدا جدا. ان شاء الله هعمل لكم فيديو عن ازاي تعالج البرسيل جل لو فصل منك باذن الله. زي ما انتوا شايفين بقى، ابتديت انزل اهو. نزلت كده مج الميه اللي فيه ملح، نزل شويه شويه، ما ننزلهوش مره واحده، ونقلب. ادي كل حاجه حقها في التقليب. اهم حاجه في صناعه الصابون او المنظفات عامه حبايب قلبي التقليب المستمر. برضو الايد تاني ورق من بتاع الشجر نازل كده في الصابون. خلاص كده بقى كان خلص. بصوا تقل وعمل قوام حلو ولزوجه. زي ما انتوا شايفين، انا كنت سبته كده ايه شويه، فلقيته تقل وعمل لي ايه الطبقه دي على الوش. هبتدي كده ان انا احط دي زهره زرقاء. ما عنديش بقى لون، عايزه اغير. انا كل مره بجيب الالوان بصعوبه، فما لقيتش عندي غير يا اصفر يا احمر، فقلت اغير اللون فحطيت زهره زرقاء. الزهره دي برضو هتدوب، وهي برضو بنحطها للغسيل، ادتني اللون الازرق الجميل ده. بصوا القوام، بصوا الحلاوة، حاجة جميلة جدا جدا، وقوي جدا على أي اتساخات، أي دهون، صدى، بقع صدى، بقع دم، تدعكي بيه الياقات، الأساور. ما تخافوش بقى إيه يعني بقايا الزهرة دي. أنا كان المفروض إن أنا أدوب الزهرة الأول في شوية مية خارجية وبعدين أنزلهم، فأنتوا اعملوا الخطوة دي بقى. أنا نزلت الزهرة بودر كده، فعشان كده عملت رواسب، بس هي هتدوب برضو مع البرسيل، مش هتفضل يعني. زي ما انتوا شايفين، بصوا القوام، كل ما اركنه بيتقل وبيديني قوام حلو ولزوجة عالية. والرغوة دي هتهبط بعد كده لما هسيبه شوية. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ما تنسوش اللايكات حبايب قلبي، ومتابعين الجداد ما تنسوش تعملوا لي لايك وتشيروا الفيديو، و قولوا لي من اي بلد بتتابعوني، دي حاجه بتسعدني قوي. وما تنسونوش باللايك وتصلوا على رسول الله في الكومنتات. انا بوريكم هنا ان الزهره اللي هي مرصبه دي هتدوب في الميه، ما فيها يعني مش هتاثر على الغسيل في حاجه. جربوا، وحاجه جميله جدا. وما تنسونوش باللايك الحلو عشان الفيديو يترفع. مع السلامه.